تقدموها في زليفات، كما ممكن تقدموها غير في طبيصلات، يبقى لكم الخيار. هنايا غنحاولوا نقادوها بهذه الطريقه. غنمشيو نرجعوا للطنجره ديالنا باش نوريكم الكرشه او التقليه او الدواره، كل واحد كيفاش يسميها كيفاش معنا. شوفوا ما شاء الله راه واقفه في الايدام ديالها، ما تخليوش فيها الماء بزاف باش تجيكم بنينه وتجيكم لذيذه. راه ضفت ليها، نسيت ما قلت لكمش، ضفت ليها الزيتون. هنا كذلك تنضيف للسلطه ديالي الكركاع، اللي بغى يضيفو اللي ما بغاش بلاش. هنا غنحاول هنا ندريسي الطبق ديالي او نحط الطبق ديالي الكرشه. هانتوما تتشوفوا معايا كيفاش جات ما شاء الله اللون ديالها محمره بحال داكشي اللي تاكلوا في العراسات. والله لا انا اكيده بان اللي ما عمرو كل الكرشه ودارها بهذه الطريقه اكيد غيولي ياكلها. نتمنى هذا الفيديو نكون موفقه فيه، وعواشركم مبروكه مره ثانيه، تدخل عليكم بالصحه والهنا وراحه البال يا ربي. ونتمنى لكم دائما التوفيق والسرور في حياتكم. نقول لكم الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامه العائله، احبكم في الله.